السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم متابعيني؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم جايبت لكم تجربتي ويا الماسك مال هيفاء حسوني اللي هو هذا، تجربتي الصادقة يعني، وتجربتي ويا هذا منتج مال هالات السوداء. وجبت عطر من شركة مسك العبير للعطور، بنات يجنن، يعني ماكو واحد اخليه اذا ما يسألني شنو اسم عطرك شنو اسم عطرك، يعني فوحانية وثباتية رهيبة. وتلقوه طبعا هو موجود بالمولات وبكل مكان، بس انا دزيته يعني بالتوصيل. وهسه ابدي اشرح لكم، وهذا الفيديو مو اعلان، بس تدرون بيه اني اي شي اجربه احب احكي بيه، لان هو هذا محتواي، وصفات وتجارب. تمام. هسه اول شي نجي ويا هذا الماسك. هذا الماسك يجي وياه فرشة، okay، اللي هو اسمه pink peel off mask، وياه فرشة سيليكون. خل افتحه. هذا بنات للرؤوس السوداء والبيضاء، ويفتح البشرة ويبيض البشرة ويزيل طبقة الدهون ويزيل الشوائب من البشرة والرؤوس السوداء والبيضاء، يقضي عليها. وطبعا فرشته تقدرون تستخدموها من بعد ما يخلص الماسك بالماسكات الطبيعية بأي شي. شوفوا تجنن، بس الفرشة كافية. طبعا تلقوه بأي cosmetic، بس يكون cosmetic موثوق. تمام. هذا شكله، هذا تمام. بصراحة أنا دزيته من page، بس ما أتذكر اسم ال page، كان خليته لكم، يعني هو بالانستا كان ال page، بس ما جاي أتذكره أبد. تمام. هذا شكله، تخلوه 40 دقيقة وتشلعوه، تطلع بلاوي من البشرة. بصراحة يعني أنا انصدمت، يعني رغم بشرتي نظيفة ودائما أهتم بيها وهاي، بس انصدمت. توزعوه بهاي الفرشة اللي تجي وياه الجميلة. تمام. هذا الماسك خلصنا منه. okay، هسه نشرح على شنو منتج الهالات السوداء. هذا المنتج الرهيب اللي صاير عليه ضجة مو طبيعية، قلت اجيبه واجربه، ايش خسرانة. هذا شكله منه من جوا شفاف، تشوفون هاي فرشة بالنص تجي، مو فرشة، ملقط، وذني الشرائح. هذا شركة معروفة. تمام. هاي بيها شجرة، ما اعرف شنو هي بصراحة. نجي ال package يجي وياه ملقط، هذا بالنص. شو تسوون بيه؟ تاخذون شريحة من هاي الشرائح، تاخذون شريحة، حول بهاي الايد، تاخذون شريحة الكل عين، تخلوه بالثلاجة طبعا، من تخلوه بارد، اوه تخلوها دار مدار العين. هاي الشريحة، هذا الشكل، تفتحوها على العين. شلون تخلوها؟ يا اما تخلوها وتنامون، يا اما تخلوها 40 دقيقة. وطبعا شرب المي بكثرة يفيد للهالات، تبطلون سهر، هاي السوالف كلها. تمام. شنو سعره؟ هذا سعره ما ادري، اعتقد 5، وذاك الماسك مال هيفاء حسوني اعتقد 5، يعني ما ادري، يعني ناسية الاسعار. هسه نجي للعطر الرهيب، واكثر من رهيب بصراحة. oops، ما راح اقتطع هذا المقطع. هنا هاي العلاقة مالته. تمام. وهذا العطر، شوفوا لي ال package ماله، الجمال، التصميم. ما علينا بال package، احنا نريد المضمون. المضمون شنو؟ عسل على عسل. بنات والله العظيم هاي مو دعاية، بس اني احب اشارككم الاشياء اللي استخدمها. هنا يجي شنو؟ يجي قديفة، الملمس مال العطر. تمام. شوفوا شكله ايش قد حلو. okay، هذا العطر طبعا يجنن، وريحته جوز الهند على فواكه، كلش راح تحبوه. فإذا حابين هيج فقرة وأنشر لكم مشتريات، منتجات، اكتبولي بالتعليقات، وشنو حابين أنزل فيديو بعد اكتبولي بالتعليقات. خلولي like، شجعوني حتى أستمر بالوصفات. أحبكم و bye bye.